Re, re mes amours, re. دونك نبداو لو لايف ديالنا. غنخلي لي كومونتير الفوق باش نقدر نكمل هاد لو لايف دغيا. نرجعوا للموضوع ديالنا لي سويس ديالنا. بون لا بارتي الاخرى مسحتها. بور لي جون كي فون لو فوار سور يوتيوب مرحبا بكم، بونجور و بونسوار، جيسبر تكونوا لاباس عليكم وهاد لا فيديو تلقاكم بخير وعلى خير. دونك هادي سي لا بارتي نيميرو 2 ديال لو لايف اللي غنكون لابسه فيه نفس الحويجات. عندنا لي سويس اللي اختاريت اولا لي سويس سيليكسيوني لهاد لا دوزيام بارتي اولا لا بارتي نيميرو 2 لهاد لا فيديو، و لي سويس سويفون. لي سويس كان من عند واحد الصديقه ديالنا اللي قالت لينا كنت مع واحد السيد مده ديال 5 سنين هاد العام وتخرجنا وخدمنا بزوج. مؤخرا وقع مشكل بيناتنا بسببي وحقرت عليه باش نناقشوه. هو كان باغي غير يطلب غير يغلب شويه. بقيت انا كنصوني ليه ونصيفط الميساجات. فاش قراهم جا قال لي بغيت نتفارقوا، انت باقي عقلك صغير، انا الهدف ديالي من داكشي اللي كنت كندير بغيت غير يجي يتناقش معايا ولقاو حل. كان مشكل تافه بزاف، واخا طلب مني الفراق انا بقيت كنصيفط ونعتذر ليه وتلاقيتو ما تسوقش لهدرتي. فاش جيت قال لي قراري خديتو ما غنرجعش فيه. قال لي قال لي الدنيا هادي الا رجعنا مزيان ما رجعناش مزيان، ومن الاحسن اعتبرينا بحال ما غاديش نرجعوا. من تما ما بقيناش دوينا. جاوبيني سي تو بلي. داكوغ. دونك قلت كنت كنقول باسكو كنا درنا اللايف وحيدنا هذا عاودنا هاد لا بارتي اون دوزيام فوا باش نخرجوا من هاد اللايف من هاد لي سويس حاله تكون اللي غنستافدوا منها كاملين ونجاوبوا فيها على بزاف ديال البنيتات. شنو هما الاسباب اللي كيخليونا نوقفوا واحد العلاقه كسوا من جهه الراجل او من جهه المراه؟ شنو هما الاسباب اللي كيخليو العلاقه ما تستمرش؟ شنو هما الحوايج اللي ما كيخليوناش نكملوا مع بعضياتنا؟ كاينين 3 د الحويجات اللي نقدروا نديروهم بيدينا بلا ما نردوا البال، وهما الاسباب الرئيسيه اللي تيكونوا في التفاريق في العلاقه. كنهضر على حيت كاينين الناس اللي باقيين مزوجين ببعضياتهم ولكن هما الارواح ديالهم ما بقاتش مع بعضياتهم، ما باقينش مزوجين. دونك الا كانوا هاد 3 د الاشياء وكان ما نقدر نصلح وانا جو تيان توجور على بيرسون جو في توجور اتر معاها، ما فيها بس نديروا مع بعضياتنا هاد لو تيست. نيميرو 1 هو انك ما خصكش تكوني ديبوندونط عاطفيا لهداك الشخص اللي كاين قدامك. يعني ماشي انت ديما اللي كاينه في لا دوموند ديال المشاعر، ماشي انت اللي كاينه ديما في اللي محتاجه ديما شي واحد يقول لك انت راه زوينه، ماشي انت اللي باغا تكوني لو سونتر دو موند. لانه فاش كنكونوا مع شي شخص راه ما كنشدوش ندخلوه وناكلوه في ديك الدائره ديالنا، لا كيدير دائره واحده اخرى حدانا وكنحاولوا باش نطلعوا بجوج باش دوك الدوائر نبقاو نكبروهم ونخرجوا منهم دويرات صغار اللي هما الوليدات ونزيدوا للقدام. دونك انا غادي نخلي حياتي فيها والديه، غنخلي حياتي فيها الاصدقاء ديالي، وملي غنكون كندير لا برودكسيون ديال لامور ديال اللي غنعطي في لو كوبل نشد نخلي منها واحد شويه راسي نخرجها من عندي. ماشي في حاله يعني الا ما درتهاش الشخص غيمشي، ما نكونش كنخاف من السبب الثاني هو انه يمشي ويخليني، سواء كنت مرا ولا كنت راجل. حيت فاش كنبداو تنخافوا ان الشخص يكون يمشي يخلينا، هنا فين كتبدا الغيره المرضيه. هنا فين كنبداو غير الانسان لا تطلع علينا ولا شي حاجه اون سو في دي فيلم. قلت لكم قبيله هنا فاش كنبداو نديروا الاسقاط المسلسلات على حياتنا وكنبداو كنشوفوهم في حياتنا وكنبداو نتصنتوا الاغاني وكنحسوهم داخلين منا مع العظام. لا، خصني انا كامراه اولا كراجل ملي نتلاقى مع شخص ولا نكون مزوج بواحد المراه ولا نكون مزوجه بواحد الراجل، نعطيو لبعضياتنا داكشي الكافي من الاحاسيس وما نطلبوش شي حاجه اكثر من داكشي اللي خاصنا. ما نتسبوش في جفاف عاطفي لهداك الشخص اللي قدامنا. حيت كنت كنقول قبيله راه باش الانسان يكون ديما تيعطيني الحب وديما انا لاصقه فيه وديما انا وياه تنخرجوا وتندخلوا بجوج وديما تنديروا لي زاكتيفيتي اونصومبل اون في لا ميم شوز دايرين كيتقاشر، راه هنا تيولي راه كثرت الاحتكاك تدير المشاكل. راه الناس تيقدروا يكونوا بعاد على بعضياتهم
بغيتهم تيكونوا مزيان، ولاني ملي تيمحيلاش حيت سي ان ايتا ديسبري كوم جو ديزي تو تالور. لانه الانسان ما يمكنش يكون ديما راشقه ليه ويكون ديما باغي يهضر مزيان، يكون ديما باغي يقول هضره زوينه وديما باغي يهضر في الحب وديما لا. كاين واحد النهار طالع ليا الدم حيت ما خدمتش، كاين واحد النهار طالع ليا الدم لانه كنت كنتسنى شي حاجه وما وصلت ليهاش، كاين واحد النهار انا بغيت غير نسكت نتصنت لعظامي جو مو سون با بيان جي جوست انفي دو ريفليشير، كاين واحد النهار بغيت ناخذ قرار. يعني خصنا نحترموا كاع هادشي هذا، حيت الانسان ملي غنحترم عندك هاد الظروف وغتحترم عندي، غتحترم انت عندي هاد الظروف، هنا فين كيكون التلاؤم، هنا فين كيكون التكامل، هنا فاش كنعرفوا بلي حنا راه خصنا نكملوا مع بعضياتنا، حيت كنعطيو لبعضياتنا ليبانويسمون اون سو سون كومبري تو لي دو في لا ريلاسيون. تتحس براسي تنفهمك وتتحس بيا كتفهمني. تيكون بزاف ديال الحويجات زوينين اللي كيعطيونا هذاك المعنى الراقي والنقي ديال العلاقه. راه قلت لكم راه ماشي المشكل هو واش غنكونوا بجوج ولا ما غنكونوش بجوج، المشكل هو كيفاش غنكونوا بزوج. لانه اي حاجه كنبغيو نديروها في حياتنا كنقلبوا على واحد لو مينيموم ديال السعاده فيها وواحد لو مينيموم ديال ليبانويسمون فيها. الا ما كان سا سيغ ابسوليومون غير اننا نديروا الحاجه وانها تحسب علينا. شرحنا في الاول باللي سي دو لا بريسيون سوسيال وبزاف ديال الحويجات، ولكن اوجوردي حنا اون لي شوز او مان، حنا اللي نقدروا نبدلوا، حنا اللي نقدروا نتحكموا في المستقبل من هنا لقدام. نديروا حياه ديالنا، ما نكونوش النقطه الثالثه هي الروتين، راه كنت شرحتها. دونك باش نجيو ندير خلاصه، نكونوا ناس عندنا دي بروجي بروفيسيونيل، نكونوا ناس عندنا القرايه ساليناها، ويكونوا قلنا القرايه مهمه ونزيدوا معاها حتى الوعي، لانه شحال من واحد قاري ما واعيش وما يقدرش يدير بزاف ديال الحويجات. نكونوا ناس عندنا ما يدار في حياتنا، عندنا دي بروجي بروفيسيونيل كيف ما كنت كنقول، عندنا اصدقاء، عندنا دي باسيون في الحياه، عندنا دي زوبجيكتيف في الحياه اللي كل نهار تنفيقوا على ودهم، ماشي تنفيقوا غير باش ناكلوا ونعاودوا نوليو نمشيو نعسوا، ولا نوض نمشي نخدم ونرجع نولي الناس باش نتخلص في الشهر، باش نخلص كذا ونخلص كذا ويشيت ليا كذا، وغادي نمشي لنفس لي ريستورون، غادي نمشي مثلا ما كنمشيش لي ريستورون، غنمشي لنفس القهاوي، ما مشيتش لنفس القهاوي غنمشي لنفس البلاصه المول، ما مشيتش لهذاك غنمشي لنفس القصاريه اللي عندي. لا، ندخلوا التجديد في الحياه ديالنا، لانه التجديد زوين. التجديد هذيك لا افوار اون في اكسيتونت، اون في فيها هكا، فيها لي زاكتيفيتي، اون في اللي كيشوفوك الناس انت ايبانوي وفرحان بها، كلشي غيبغي يتشاركها معاك. اما انت اللي عندك حياه كئيبه، حياه فيها غير المشاكل، حياه فيها غير الانتقادات، حياه فيها غير النميمه، حياه فيها غير نفس لي زاكتيفيتي، نفس لي زاكت، نفس بزاف ديال الحويجات، راه بيان سور الانسان اللي غيكون معاك غيتفر منك، سواء كان راجلك، كانت مرتك، كان خوك، كان اختك، لانه كوميم راه سي الدوام هذا، راه سي شاك جور، لي راه ماشي قضيه نهار ولا يومين. دونك الى اشنو ندير؟ الى قدر الله لقيت راسي انا ودخلت في هذه المصيبه هذه، وكاين الروتين وكاين بزاف ديال الحويجات، ملي نكون سور لو بوين نهضروا فيه في العلاقه ومن بعد نهضروا اون جينيرال، ملي نحس باللي الشريك اللي معايا بغى يتفارق معايا، تيدير ليا في السبه، يعني ما بقاش تيجاوبني بزاف، يعني يقدر يكون خارج ويكذب عليا يقول لي فين كاين، يعني راجلي الا كان كيدخل للدار وما تيهضرش معايا، ما تنهضر معاه نقدروا نتخاصموا، يعني كيتبان ليا باللي كاين ان شانجمون في لا ريلاسيون. اول حاجه كنقدر نديرها وتقدر تبان لكم بلي راه كونتراديكتوار، هي جو برون مي ديستانس، كنرجع للور، كناخذ مسافه، راه ما فيها حتى شي باس. انا تو طالير كنت دايره لو لايف دي كومونتير سا ما ديرونجي، جو سوي ان اتر هومان، كنقدر نعطي دي كونساي، نقدر نكون ناجحه في شي حوايج في حياتي، مي سا ما ديرونجي لو فيت كو انا كنخسر مجهود وبزاف د الحوايج وناس اخرين كيهضروا بواحد السفاله حشومه، وماشي حتى دي زابوني ديالي ولا ناس يقدر يعجبهم لو كونتوني ديالي ولا بزاف د الحوايج. حيت لو لايف اسكو جو مي سوي روبوزي، ارتاحيت، عاود جمعت السفل ديالي ورجعت نكمل لو لايف ديالي. ما فيها حتى شي حاجه انني ناخذ اون بيتيت بوز، ما عمر انني ناخذ فتره باش نتسارح ونرتاح وناخذ القرارات ونفكر في داك الشيء اللي داز. ما كان تعيب، ما كان شي واحد يقدر يقول عليك باللي انت انسان ضعيف ولا انت انسان جبان كتهرب. هذا ما كاينش انك تخليتي وانك مشيتي تو فاليسي تومبي، نو، خديتي اون بيتيت بوز بور بروندر لي بون ديسيزيون اي بور فير لا بون ريفليكسيون، خديتي فتره ديال الاستراحه باش تاخذ قرارات مزيانه وتفكر بطريقه مزيانه وممتازه بالنسبه لك انت، على حساب لي بيرسيبسيون لي كونفيكسيون، على حساب الخلفيات ديالك، على حساب الاعتقادات والقناعات ديالك وبزاف ديال الامور. ملي كناخذ انا هاد لا بيتيت بوز جو في با سامبلون انني جو في بروند مي ديستانس ولا كنولي اغريسيف ولا كوا كو سوا. الا الانسان بدا كياخذ دي ديستانس، انا كنرجع حتى انا شي شويه اللور، ما فيها حتى شي باس. جو تو بارل كون تو مبارل، جو في ان مينيموم ديفور، ماشي كوم جيتي افون.
او ميم طون انا في هذيك لا ديستانس اللي واخده كنفكر شنو هو المشكل. جيساي دو مي ميتر في البلاصه ديال الانسان اللي قدامي، لانه بوتيتر انا جي با بو بيرسيفوار المشكل، ما قدرتش نشد المشكل، ما قدرتش يبان ليا، مي سا بوتيتر كو شي الا حطيت راسي في بلاصتو وجلست اتيت روبوزي ولا حطيت راسي في بلاصتها غنفهم منين جايه فينا شنو هو سي كوا لو بروبليم، علاش اوني بلو ايبانوي، دو لو بونور اي سورتي، فين هو الباب اللي محلول وما رديتش له انا الباب، ما رديتلوش البال. اي سافا مسيرفير دان اكزرسيس اللي غيعاوني باش نطور انا داك الملاحظه والتدبير ديالي، وبزاف ديال الحوايج مره اخرى ما غنحتاجش لابوز، غنعيق براسي قبل ما نديرها. دونك غنجلس ونشوف شنو هما الاخطاء، انا شنو واش جيتي تري كولونت، ياك ما انا ياك ما وليت لا ما يمكنش. ملي كناخذ انا هاد لا بيريود ديالي وكنشوف شنو هما الاشياء اللي يقدروا يكونوا غلط، كنجي نشوف حياتي نطلع عليها، نشوف بعدا حياتي فين وصلت، لانه سيغتينمون فاش زعما ماشي سيغتينمون سوفون فاش كيكون هاد النوع ديال المشاكل كيكونوا راجعين لهذوك ثلاثه الحوايج اللي قلت لكم. نشوف لي في بروجي بروفيسيونيل ديالي، نخرج شي شويه مع صحاباتي، نعيط نصيفط له ميساج نقول له انا مزوجه به شيري سيت ابريميدي جو في سورتير بروند ان كافي افيك صحاباتي، ولا غنمشي معروضه عند حليمه للدار ولا عند سعيده للدار، انا كاع المستويات، ماشي بالضروره جو في الي دون ان ريستورون دون ان كافي، جو في الي القيصريه، الو السلام عليكم انا غدا القيصريه نشوف سعيده واش جابت شي مانط جداد، جو في الي دون ان ريستورون ديني افيك مي كوبين، سا ديبون دو سكو تو في انتي دو تا في، شنو هي الحاجه اللي كتعطيك لو بونور، شنو هي الحاجه اللي كتفرحك، لانه يا با دي ستاندار، كل واحد عطى ربي دماغ وعطى ربي التفكير ديالو باش ياخذ القرارات على حساب شنو مسلكو، وداكشي كيكون اون جينيرال على حساب كيفاش عاشوا بزاف ديال الحويجات. نرجعوا حنا للموضوع ديالنا، هو اننا غادي نزيدوا الزقلي في الحياه ديالنا، هو اننا غادي ننوروا هذيك الحياه، غادي نشوفوا البولات اللي تحرقوا وما رديناش ليهم البال، وكانوا بولات وحدين اخرين شاعلين وبقى غير داك الشعق وما بدلناهمش، اليوم سي لو مومون نبدلوا دوك البولات، غتبان لينا شنو عندنا، اشنو كاين عندي في ديك الارض، اشنو هما الاشياء اللي كنعرف ندير. شتي كنت ساده على راسي في الدار، انا تعلمت الخياطه ودابا غادي جي كومونس افير الجلالب ونحطهم سوغ انستغرام. كنت ساده على راسي في الدار، انا كنخرج، عمرني ما صورت هادشي اللي كندير، وانا ندير اون باج انا فحالي فحال الناس ونحط فيها لي زوندروا ا فيزيتي. وكنت ساده عليا في الدار، انا خرجت درت اون فورماسيون، قريت على راسي وعرفت بلي اللي خصو يدار واللي ما خصوش يدار. كنت ساده على راسي، انا خرجت لقيت خدمه، لانه تحركوا ترزقوا، الخلفيه الدينيه ما نساوهاش مهمه. واش تفهمتوا معايا ولا ما تفهمتوش معايا؟ حاولوا غير تفهموني فدرتي راه هادشي ما فيه حتى شي حاجه كونتراديكتور، هادشي كله نتوما المستفيدين ونتوما الرابحين. تفهمنا ولا ما تفهمناش؟ نرجع من بعد ما كناخذ لا ديستانس ديالي، فاش كنرجع تيكون لو كونتاكت. شوف الا كنتو هوموجين والحب وهادشي اللي كندعيو كاملين، ساش كو غتعاودوا تهضروا مع بعضياتكم الا خديتو لي ديستانس، وتقدري ديري كاع لو بروميير با في لا كومونيكاسيون، يا با دو سوسي باسكو سكو تو فا دير تو فا لو ريسانتير. تقدري ديري الخطوه الاولى في العلاقه، ما كاينش مشكل، حيت هذاك الشيء اللي غتقولي انت غتحسي به، ولا داك الشيء انت اللي غتقول غادي تحس به، غتكون فريمون تتحس بهذاك الشيء وكتقولوا عن اقتناع. خصك توصل للانسان باللي فريمون عنده الحق، لانه هاد ثلاثه الحوايج ما خصهمش يكونوا كيخرجوا لنا على حياتنا. هنا فاش كيكونوا عيالات باقيين صابرين على انا بيرفير نارسيسيك وما تطلقش، هنا فاش يكونوا عيالات رجاله صابرين على وحده مسطيه خصها تمشي للسبيطار، عندها غيره مرضيه، عندها قله الثقه في النفس، خصها تمشي تشوف بسيكولوج وما تيطلقهاش. هنا فين تتعيشوا هذوك ما تكونش لو بونور، كتكونوا بلايص خصكم تكونوا فرحانين وما تكونوش فرحانين فيهم. حوايج كديروهم على ود السعاده وما كتلقاوهاش فيهم، حيت ناقصين دي زانغريديون، حيت شي حوايج تخليتو عليهم وانتوما غاديين في الطريق. ما نبقاوش، راه ربي كيسهل علينا فاش كنبداو بالاساسيات، داكشي اللي مهم، داكشي اللي قال لنا هو نديرو، عاد باش نشوفوا حويجات اخرين. انت مخلي داكشي اللي قال لك ربي ديرو كدير حويجات اخرين، سي نورمال كيكونوا شي حويجات ماشي هما هذوك. دونك الحياه ديالك مهمه ما بقدر الحياه ديالك الشخصيه مهمه ما بقدر الحياه العاطفيه ديالك اللي مهمه، لانه هذيك الحياه الشخصيه هي اللي كتغذي لك الحياه العاطفيه. ما يمكنش تكوني ما عندك حتى شي ريال وتقولي لي غنكون خالقه السعاده وفرحانه. خرجي خدمي على راسك باش يكونوا عندك الفلوس. تنقولش انا سيدي جيبي الملايير، لا، جيبي غير الحوايج اللي غيديروا لك لي بوزوان دو سيكوريتي ديالك، وشوفي انت واش بغيتي تطلعي في هذيك لا بيراميد دو ماسلو، ولا بغيتي تبقاي على تحت انت والقناعات ديالك داكشي راجع لك، وانت والقناعات ديالك داكشي راجع لك. دونك ملي نجي نهضر مع الانسان نقول له او لا لا جي با في اتونسيون مي تو افي تيلمون ريزون، ما رديتش البال، عندك الحق. واش عرفتي انا ملي رجعت شويه للورو، واش عرفتي راه تلاقيت مع ما جبتش انا المشكل، لانه سي با لو مومون، ماشي وقت المشكل، بجوجنا باقيين، خصنا نرطبوا الارواح. شويه ديال الكلمه الطيبه راه الدين ديالنا فيه هادشي، الله يهديكم.
واصلا راه قال لنا الرسول بلي سيدي ربي لا عطاك شي مرا مزيانه راه رزق من عند الله من سيدي ربي. يعني اللي عندو شي مرا خايبه يشوف يعاود يشوف شنو داير، يشوف الاغلاط اللي كيدير باش ربي يهديها. راه كلشي منكم نتوما، هادشي اللي خاصكم ديروه في راسكم. الا رجعنا للخلفيه الدينيه دونك كنت تنقول ملي انا غنقول له هاد الهضره غادي نحس بها فعلا، حيت انا فاش خديت هذيك المسافه مع راسي ما خديتهاش باش نخنن وندير خلاني ما بقاش كيهضر معايا ما بقاش كيعيط ليا، لا خديتها باش نفكر، خديتها بوغ افونسي، خديتها باش نزيد لقدام. هادشي علاش مشيت انا مشيت خديت هذيك المسافه، خديتها حيت عرفت راسي كنت غلط، خديتها حيت عرفت جي نيغليجي ما في او بوين ديال انني جو سوي وليت مرا فراعه سولونت انسيبورطابل، ولا شوف انا نسيت الخدمه ديالي وتبعت، وشوف انا وليت فراع سولون انسيبورطابل. ما يسري علينا يسري عليكم، لانه ديما المشكل في ان كوبل تيكون بارطاجي، لا بار دو ريسبونسابيلتي ديما تتكون بارطاجي بجوجهم، تيكون عندهم لا بار دو ريسبونسابيلتي ديالهم في المشكل اللي عندهم. ملي تنقول ليه هاد الهضره وكان هاد الشخص فعلا كيبغيني اولا هاد الانسانه فعلا كتبغيني، كتولي تبغي ترجع في حياتي، كتولي هي وكيفاش درتي ليها سي تري بيان، وتقدر تعيط ليا من بعد، وتقدر تسولني فين مشيت في داكشي. علاش؟ لانه سي نورمال، انا غادي جو في اتر افيك اون بيرسون وراه شنو هي تو نا با اون في انتريسونت، تو نفا ريان راجوتي لا في حياتي لا في حياه ولادنا لا في حياه حتى شي واحد، سي نورمال كل واحد فينا كيقلب لو ميور لراسو. دونك انا كاينه بلاصه نقدر ننقذ الامور، انا تنقول لكم هذه هي لا استراتيجي لانقاذ الامور، هذه في حاله ما كنتي مع لا بون بيرسون اللي كتفهمك واللي كتقدرك واللي غير طفحها الكيل وما بقاتش قاده تصبر. اما لا كنتي مع شي شخص الذي لا يحترمك ولا يقدرك ويجفف بك الارض من سنوات، هذاك راه قلنا ردي عند مو باقي كاع ما جلستي وياه، وتا انت ضاع عند ما باقي ما درتي حتى وياه حتى حاجه، حتى البصله في الطاجين تمشي ترجع الدم تجلس عندها، طيب الماء الخبز في الدار تعطيك ابتسامه، اولا انت مشي الدم وجلس عندها في الدار تزوجوا طلقوا شغلوا هذاك. دونك تفهمنا ولا ما تفهمناش؟ هذا كانت الاجابه ديالي على هاد لي سويس. اسمحوا لي طوطالوغ لقد تعصبت قليلا، داكشي علاش حيت لو لايف ورجعت عاود درت لكم ان اوتر لايف. غادي انregistrer لو لايف وغادي نخليه لكم sur YouTube. Soyez connectés demain inchallah, restez connectés plutôt parce que je vais vous publier la vidéo dont j'ai parlé فليشيه مع 8 الليل الا بقينا في الحياه ان شاء الله. تهلاو في راسكم، profitez de votre week-end, soyez positifs et positives. كونوا قراو على راسكم وحاولوا ترتقيوا بالتفكير ديالكم، وحاولوا تخطاو واحد المشكل سميتو لي كومبلكس دانفيريوريتي، حاولوا تخطاوه. راه سي ان بروبليم، سي اون مالادي دايوغ، راه مرض، راه سي اون مالادي تري غراف، تري غراف. Il y a des fois vous tombez mal, il y a des fois vous tombez في شي حد il a pas مسكين le dos pour supporter, il a pas le dos باش يشوف شي حويجات، il se voit pas au-delà de الهضره وبزاف د الحويجات، دونك كيتقاس. Sinon travaillez votre confiance en soi, travaillez votre avenir, travaillez votre lendemain, travaillez كل دقيقه كاينه في حياتكم فكروا فيها، travaillez bien et fixez des objectifs et arrêtez de perdre le temps parce que par la suite فاش غتكبروا vous allez découvrir, enfin vous allez comprendre que c'est très précieux. Le temps c'est un truc très précieux. donc الا ما حافظتيش عليه وما استفدتيش منه وما درتيش به شي حوايج اللي غتنجح فيهم في حياتك، ساش كو ما كاينش شي واحد غادي يديرها لك. هادشي اللي نقدر نقول لكم كنصيحه. ايوا هذا جهد لي ما بيبات. تهلاو ليا في راسكم. جو فو في دو غرو بيزو. سي جو بو دوما فو فيغ ان بوتي لايف راه غادي نديرو لكم ان شاء الله. ما قدرتش ندير ان بوتي لايف راه اون سو فوا بيان سور لو فوندردي بروشان. تهلاو ليا في راسكم. بيزويات دو مراكش. يا تري بيانتو.